اليوم اصبح اقتصاد الجزائر اقتصاد الثالث في العالم. سمعوني، غير سمعوني وش راني نقول. احنا الاوائل في افريقيا واحنا الاوائل حتى في العالم، احنا الثانيين في العالم العربي. نهاية هذه السنة هذه إن شاء الله ندير الآبار العميقة. باش نوصل لهذه النتائج لازم نوسع المؤخرة. Oh! Yes! وراني نتعهد معاكم، متعاهدين باش نوسعها بالأقل 70%، يعني تحصيل حاصل إن شاء الله باش ندخلوا في العصرانة. كاع هالتعب هذا إن شاء الله غير على بالكم. سنة 2027 الدخل القومي تاعي يصبح 400 مليار دولار. اليوم اقتصادنا هو الثالث في افريقيا.